السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نحكي عن الانترنال فينيشز لمشروع بيئة. راح نكمل حكي عن الموك اب. الموك اب نحن آخر مرة عملناه للدوم. هل هو بس للدوم؟ لا، نحن بنعمل موك اب كأنك بتاخذ قطعة من المشروع بتطبق فيها الانترنال فينيشز، الاكسترنال فينيشز، كل شيء، الستيل ستراكشر، كونكريت، everything. وكأنه نحن عم نخلص المشروع بجزء منه بنقول للكلاينت شو رأيك فيه. قبل ما نحكي عن مشروع بيئة ونفوت بالتفاصيل والموك اب والاشياء والفينيشز، بحب انه انبه انه مشروع بيئة كله تقريبا غالبا معمول من تو ماتيريالز. بس انا بحكي كانترنال فينيشز او اكسترنال فينيشز من ماده اسمها جي ار بي، جلاس رينفورس بلاستيك. يا ريت المهندسين او حتى الطلاب يحفظوا الاسامي. والجي ار سي اللي هن جلاس رينفورس كونكريت. الجلاس رينفورس بلاستيك والجلاس رينفورس كونكريت لانك فيك تعملهم بالمولدز اي شيب بدك اياه، اي كيرف، فاستعمالاتهم كثيره بالاركتكتس. طيب بما انه حكينا الجي ار سي والجي ار بي، بنرجع للموك اب. الموك اب زي ما شايفين الكيرف سيلينج، هذا الهانج من الستيل ستراكشر، هذا هو جي ار بي. سو لايت انه ماسكينه بس هانجوس. بما انه حكينا على الجي ار سي والجي ار بي والموك اب، نفوت بمشروع بيئه. كل الانترنال فينيشز تقريبا بمشروع بيئه كان جي ار بي. طبعا في تفنن بالجي ار بي، جي ار بي وذ فينير، جي ار بي مثلا بتكون جي ار بي وملبس فينير تمبر. وعادة هذا الفينير بيكون عبارة عن 1 او 0.5 فينه هلا بالصورة هو عبارة عن موك اب نعمله للكلاينت. هو عبارة عن جي ار بي وملبس بفينير، طبعا different types of veneer. بس شايفين كيف الكيرفتشر ممكن نعمله بالجي ار بي. بالنسبة لمشروع بيئة، هلا بنستعرض الصور للانترنال فينيشز لأكثر من اوفيس، وكل اللي حتشوفوه هو عبارة عن جي ار بي ملبس بفينير، بس different types of veneers. حتى الديسك اللي هو المكتب هو عبارة عن جي ار بي. واحيانا تصميم زاها حديد كان الحيط مع السيلينج مع الديسك كله عباره عن قطعه واحده اللي هي جي ار بي متصلين ببعض. هلا صحيح انا قلت او اغلب الانترنال فينيشز ان جي ار بي، بس الكافيه اللي بمشروع بيئه هو عباره عن تمبر سلاتس زي ما احنا شايفين تمبر. ننتقل للاوديتوريوم اللي هو المكان اللي بيعطوا فيه برزنتيشنز. في له ستيج زي ما شايفين، في ستريب لايت ال اي دي لايت بيمشي من الستيج من الارض للحيط للسيلينج كله بخط واحد. وكمان كل اللي انتم شايفينه هو عباره عن جي ار بي، وفيه باترنز كمان ليسمح لللايت فيتشرز. واخر شيء بدي احكي عنه هو التو تون فينيشز اللي هو كمان عباره عن جي ار بي، بس هاي فيها فيتشر انه تعطي تو كولرز. مثل لما تكون من الانجل بيعطيك ذهبي لون جولد، ولما تكون من انجل ثاني بيعطيك بينك. هاي حتكون فينيشز الحيطان لاحد الاوفيسز او بعض الاوفيسز. بتصور هيك اعطينا enough information للحلقه للانترنال فينيشز للمهندسين الجداد، فريش جرادويتس، حتى الستودنتس، حتى المهندسين يعني اللي بيشتغلوا، يعني حتى تعطيهم افكار شو ممكن يعملوا بالجي ار بي وبالفينيشز ويغيروا طريقه تفكيرهم. هاي اغلب زي حديد بتعمل هيك، يعني تصاميمها مشهوره بالطريقه هاي. حامل حلقه ثانيه عن الانترنال فينيشز بارت 2، في اشياء لسه ما غطيتها، بس كان هدفي من الفيديو انه يتعلموا المهندسين والاركتكتس بالذات اللي ستودنتس اللي لسه سينيورز فكروا بالطريقه هاي، لانه هاي في الطريقه براكتيكال. اغلب مشاريع زي حديد موجوده يعني بيستعملوا الجي ار بي والجي ار سي والاشياء. الجي ار سي ما حكينا عنها لان هي اكسترنال فينيشز، بنحكي عنها بعدين. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو ويعطيكم العافيه.